بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم متابعينا ومرحبا بكم معنا في قناتنا، قناة التوجيه والمعرفة. جمعة طيبة إن شاء الله للجميع، ومرحبا بكم معنا في موعد جديد وفيديو جديد إن شاء الله غادي نهضروا فيه على الإعلان الخاص بالتسجيل في الجامعات المغربية. يعني إن شاء الله في هذا الأسبوع أو الأسبوع اللي من بعده غادي ينطلق التسجيل في الكليات والجامعات المغربية. فالوزارة خرجت البارح واحد المذكرة خاصة بتسجيل الطلبة الجدد في المؤسسات الجامعية ذات الولوج المفتوح برسم الموسم الدراسي 2021-2022. وفي البداية كنطلب من المتابعين ديالنا أنهم يدعموا القناة ديالنا ويديروا صابون ويفعلوا الجرس باش يوصلهم الجديد ديالنا. وإن شاء الله أي كلية أو جامعة ينطلق فيها التسجيل إن شاء الله غادي ندير لكم عليها فيديو، وكنتمنى لكم التوفيق. كما كتشوفوا معنا هذه هي المذكرة اللي خرجت الوزارة. يعني الموضوع ديالها هو تسجيل الطلبة الجدد في المؤسسات الجامعية ذات الولوج المفتوح برسم السنة الجامعية 2021-2022. كتطلب من رؤساء الجامعات أنهم يسهلوا ويسروا عملية التسجيل بالنسبة للطلبة الجدد إن شاء الله. بالخصوص كما كتشوفوا هنا أن الوزارة قررت اعتماد البكالوريوس، يعني غادي يتم وبخصوص مسلك البكالوريوس التي تقرر فتحها تدريجيا ابتداء من دخول الجامعة 2021 و2022، فإن التسجيل بها مفتوح استثناء لكل حامل شهادة البكالوريا على الصعيد الوطني دون الأخذ بعين الاعتبار روافد الجامعات المعمول بها بسلك الجزاء، وذلك في حدود المقاعد المتوفرة لكل مؤسسة جامعية. يعني إن شاء الله غادي الموسم الدراسي إن شاء الله غادي ينطلق العمل بالنظام ديال البكالوريوس تدريجيا كما كتشوفوا هنا. ولتيسير عملية تسجيل الطلبة الجدد فإن السيدات والسادة رؤساء الجامعات ورؤساء المؤسسات الجامعية مدعوون إلى تحديد تاريخ ومدة التسجيل واتخاذ التدابير الضرورية لكي يتم الدخول الجامعي 2021 و 2022 بأجل محددة في ظروف جيدة. يعني كاين هنا مجموعة من التعميم ونشر كل المعلومات المتعلقة بشروط وإجراءات ولوج المؤسسات ذات المفتوح على التلاميذ حاملي شهادة البكالوريا، اعتماد يعني واحد المنصات رقمية لتسجيل الطلبة الجدد والحرص على احترام الإجراءات الاحترازية الموصى بها من طرف السلطات الصحية لمواجهة جائحة كوفيد 19. يعني غتكون إن شاء الله التسجيل عبر منصات رقمية يعني في بوابات ديال الكليات والجامعات. يعلن كل جامعة المسلك التي توفرها كل مؤسسة جامعية تابعة لها بسلك الإجازة الأساسية وسلك البكالوريوس، وتحديد مؤسسة التسجيل بالنسبة للطلبة الجدد في حالة وجود أكثر من مؤسسة توفر نفس المسلك في جامعة واحدة. يعني غادي يكون إن شاء الله الاعتماد على الروافد ليعمل على استيعاب الطلب المتزايد على التعليم العالي جراء ارتفاع عدد حاملي شهادة البكالوريا، ترسيخ مبدأ تكافؤ الفرص بين جميع حاملي شهادة البكالوريا في مختلف الإجراءات المرتبطة بولوج المؤسسات ذات الولوج المفتوح، ولمساعدة حاملي البكالوريا على اختيار المسالك التي تناسب رغباتهم ومؤهلاتهم المرجو توظيف واستعمال كل الوسائل المتوفرة لديكم لتبليغ فحوى هذه المذكرة واتخاذ الإجراءات اللازمة حتى يتم الدخول الجامعي المقبل في أحسن الظروف إن شاء الله. كما كتشوفوا يعني الكليات والجامعات كتخضع يعني للروافد، يعني كل مؤسسة عندها الروافد ديالها. وكما كتشوفوا ان شاء الله غادي نوريكم روافد مختلف الجامعات حسب نوع المسالك بسلك الإجازة الأساسية التي توفرها المؤسسات الجامعية التابعة لها برسم الموسم الدراسي 2021. يعني كل جامعة وكل كلية يعني عندها الروافد ديالها. كما كتشوفوا هنا معايا جامعة محمد الخامس بالرباط، يعني كاين فيها العلوم الحقوق المعرفية، العلوم القانونية والاقتصاد والتدبير، يعني المسالك ديال الدراسة بسلك الإجازة الأساسية. كاين القانون باللغة العربية، القانون باللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير. يعني الروافد ديال هذه المؤسسة هي عملة الرباط، عملة سلا، عملة الصخيرات، تمارا، إقليم الخميسات. كما كتشوفوا هنا العلوم الإنسانية والآداب، يعني فيها الدراسات الإسلامية، الدراسات العربية، الدراسات الفرنسية، الدراسات الإنجليزية، التاريخ والحضارة، الجغرافيا، الفلسفة. يعني غادي يضيف ليها الطلبة ديال عملة الرباط كما قلت لكم، والسلا والصخيرات وتمارا يعني ودائرة الرمانية. يعني كل مؤسسة كتخضع للروافد ديالها. علم الاجتماع باللغة العربية، كاين علم النفس كذلك في كلية بالرباط، الأدب بالرباط، الدراسات الإسبانية، الدراسات الألمانية. يعني بالنسبة للدراسات الألمانية غادي يدفعوا لها عملات طنجة صلة، كذلك عملات المضيق، الفنيدق، إقليم الفحص، أنجرة، الرباط، إقليم بني ملال، إقليم خريبكة، الفقيه بن صالح، جهة مراكش أسفي. بالنسبة للدراسات الإيطالية يعني مفتوحة تقريبا أمام الجميع، جهة طنجة، تطوان، الحسيمة، جهة الشرق، جهة فاس مكناس، جهة الرباط، صالة، قنيطرة، إقليم بني ملال، إقليم خليفرة، إقليم الزلال، إقليم الفقيه بن صالح.
إقليم الراشدية، إقليم ميدلت. بالنسبة للدراسات البرتغالية مفتوحة أمام جميع عملات وأقاليم المملكة. الدراسات والثقافة الصينية، جهة طنجة تطوان الحسيمة، جهة الشرق، جهة فاس مكناس، جهة الرباط، سلا القنيطرة، جهة بني منال، إقليم الراشدية، إقليم ميدلز. بالنسبة لكلية العلوم يعني جميع علوم، كاين علوم بالنسبة للتخصصات اللي فيها: علوم الرياضيات والمعلوميات، علوم الرياضيات والتطبيقات، علوم المادة فيزياء، علوم المادة كيمياء، علوم الحياة، علوم الأرض والكون يعني عمل غد فعليها، عملة الرباط، سلا، عملة الصخورات، مرة ودائرة الرماني. إن شاء الله غادي نخلي أمامكم هذا PDF، إن شاء الله نخلي لكم هذا باش تطلعوا على هذه الروافد. يعني بالنسبة لكل جامعة الحسن الثاني بالدار البيضاء يعني كاين العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير، يعني كاين القانون فيها باللغة العربية واللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير، العلوم السياسية وباللغة العربية. يعني الروافد ديال عملات مقاطعة الدار البيضاء، أنفا، الفداء، ضرب السلطان، الحي الحسني، يعني هذو جميع الروافد ديال عملات الدار البيضاء عفوا. كما كتشوفوا هنا في كلية العلوم الإنسانية والآداب والفنون يعني مجموعة تخصصات: الدراسات الإسلامية، الدراسات العربية، الدراسات الفرنسية، الدراسات الإنجليزية، التاريخ والحضارة، الجغرافيا، الفلسفة. علم الاجتماع باللغة الفرنسية يعني مفتوح أمام جميع عملات وأقاليم المملكة. علم النفس يعني مفتوح أمام مجموعة من الجهات، يعني جهة الدار البيضاء، سطات، مراكش، أسفي، سوس ماسا، إقليم بني ملال، إقليم خريبكا، إقليم أزيلا، إقليم ورزاز، إقليم تينغير، إقليم زاكورا. بالنسبة للدراسات الإسبانية كذلك مفتوحة أمام مجموعة من الجهات. الدراسات الألمانية كذلك، والدراسات الإيطالية، والدراسات والثقافة الفرنسية الصينية عفوا، كما كتشوفوا مفتوحة أمام مجموعة من الجهات. يعني خصكم تطلعوا على هذا الروافد. وكاين علوم الرياضيات، بالنسبة لكلية العلوم فيها علوم الرياضيات والمعلوميات، علوم الرياضيات والتطبيقات، علوم المادة فيزياء، علوم المادة كيمياء، علوم الحياة، علوم الأرض والكون. بالنسبة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس يعني العلوم القانونية، الحقوق المعرفية، العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير، القانون باللغة العربية، القانون باللغة الفرنسية، يعني هادو هما المسالك اللي كاينين في سلك الإجازة. والعلوم الاقتصادية كذلك والتدبير يعني غادي يدفعوا لها الروافد ديال جامعة سيدي محمد بن عبد الله، كما كتشوفوا هادو هما الروافد ديالها. بالنسبة للعلوم الإنسانية والآداب والفنون يعني فيها الدراسات الإسلامية والدراسات العربية، الدراسات الفرنسية، الإنجليزية، التاريخ والحضارة، الجغرافية، الدراسات الأمازيغية، وكذلك الفلسفة، علم الاجتماع باللغة العربية، علم النفس، يعني علم النفس مفتوح أمام مجموعة من الجهات الأخرى كما كتشوفوا. الدراسات الإسبانية مفتوحة أمام جهة روافد ديال جامعة سيدي محمد بن عبد الله، والدراسات الألمانية مفتوحة أمام جميع الجهات تقريبا. بالنسبة للعلوم كاين علوم الرياضيات، علوم الرياضيات والمعلوميات كما قلت ذكرنا، علوم الرياضيات والتطبيقات، علوم المادة الفيزياء، علوم المادة الكيمياء، علوم الحياة، علوم الأرض والكون، وكاين التعليم في الأصيل يعني فيه الشريعة والقانون. هادو هما الروافد اللي يمكن لهم يدفعوا عليه. بالنسبة لجامعة القاضي عياض بمراكش كاين العلوم الحقوق المعرفية، العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير يعني فيها مسلك الإجازة في القانون باللغة العربية، مسلك الإجازة في القانون باللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير، العلوم السياسية باللغة الفرنسية، يعني العلوم السياسية باللغة الفرنسية يعني جميع عملات وأقاليم المملكة كلهم يدفعوا عليها. وكاين بالنسبة للعلوم الإنسانية والآداب والفنون يعني فيها الدراسات الإسلامية، الدراسات العربية، الدراسات الفرنسية، الإنجليزية، التاريخ والحضارة، الجغرافيا، يعني هذه حكرا على هذا الروافد ديال جهة مراكش أسفي. كاين الفلسفة كذلك، وكاين علم الاجتماع باللغة العربية، ويمكن لي يدفعوا عليه روافد ديال جهات العيون، الساقية الحمراء، جهة الداخلة والذهب، إقليم الزلال، عمالة إقليم مراكش، إقليم شيشاوة، إقليم الحوز، الرحامنة، اليوسفية، إقليم ورزازات، تينغير وزاكورا، إقليم طاطا، إقليم الصزاق. تدبير وإعداد المجال الجغرافي هذا مفتوح أمام جميع عملات وأقاليم المملكة. كما كتشوفوا هادو هما التخصصات اللي كاينين في المسالك ديال الإجازة في العلوم يعني كما ذكرناهم في البداية.
يعني وبالنسبة للتعليم الأصلي كاين اللغة العربية والخطاب الأدبي، اللغة العربية والخطاب الشرعي، اللغة التطبيقية يعني مفتوحة أمام جميع أقاليم المملكة المغربية. كاينة جامعة محمد الأول بوجدة، يعني العلوم القانونية والتدبير، الاقتصادية والتدبير، يعني فيها القانون باللغة العربية، القانون باللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير، جهة الشرق وإقليم الحسيمة. كما كتشوفوا التخصصات الأخرى بالنسبة للعلوم الإنسانية والآداب، الدراسات الإسلامية، العربية، الفرنسية، الإنجليزية، التاريخ والحضارة، الجغرافيا، علم الاجتماع باللغة العربية، الدراسات الإسبانية والفلسفة، يعني راهو في غادي يدفع عليها جهة الشرق وإقليم الحسيمة. كاينة الدراسات اللامازيغية. بالنسبة للعلوم يعني مرتبطة بالروافد ديال جهة الشرق كذلك وإقليم الحسيمة. وعندنا هنا جامعة الشعاعي بالدكري بالجديدة، يعني الحقوق المعرفية كما كتشوفوا، يعني القانون باللغة العربية، القانون باللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير، يعني روافد إقليم جديدة، إقليم سيدي بنور، العلوم الإنسانية والآداب، الدراسات الإسلامية، العربية، الفرنسية، الإنجليزية، التاريخ والحضارة، يعني الروافد ديال إقليم مخرب كاع جديدة، إقليم بالرشيد، إقليم سطات، إقليم سيدي بنور، كما كتشوفوا هما الروافد اللي يمكن لهم يدفعوا على هاد التخصصات. وبالنسبة للعلوم كذلك يعني الروافد ديالها. بالنسبة لجامعة مولاي إسماعيل بمدينة مكناس فيها يعني هاد التخصصات كما كتشوفوا، العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير، قانون باللغة العربية، المسلك الدراسي بالسلك الجزائري الأساسية، قانون باللغة العربية، قانون باللغة الفرنسية، العلوم الاقتصادية والتدبير، يعني هادو هما الروافد اللي يمكن لهم يدفعوا عليه يعني كما كتشوفوا. وإلا بغيتو إن شاء الله هاد البي دي إف نخليه لكم إن شاء الله باش تطلعوا على هاد الروافد. كاينة كذلك جامعة ابن طفيل بالقنيطرة، يعني هادو هما التخصصات اللي فيها كذلك، باش منطولش عليكم هذا نمرو إن شاء الله. إن شاء الله دار يعني تطلعوا على هاد الروافد باش يسهل أمامكم التوجه للشعب والتخصصات اللي يمكن لكم تدفعوا عليها. كما كتشوفوا هنا يعني كاين القانون باللغة العربية في جامعة السلطان مولاي سليمان بن ملال، يعني فيها القانون باللغة الفرنسية والعلوم الاقتصادية والتدبير، يعني بالنسبة للقانون باللغة العربية مكاينش في الكلية ديال بن ملال، يعني وكيدفعوا عليها جهة بن ملال وخنيفرة. كما كتشوفوا هادو هما التخصصات الموجودة في جامعة بن ملال، يعني وهذه جامعة بن زهر أكادير، يعني هادو هما التخصصات اللي فيها، وهادو هما الروافد اللي غيمكن لهم يدفعوا عليها. بالنسبة للعلوم الشرعية والقضية المعاصرة، يعني ممكن لجميع حملات وأقاليم المملكة أنهم يدفعوا عليها كما كتشوفوا معايا هنا، يعني جميع حملات وأقاليم المملكة يمكن له يدفعوا للتخصص ديال العلوم الشرعية والقضايا المعاصرة. وفي الأخير كنتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله أي مؤسسة فتحت التسجيل غادي نوريكم طريقة التسجيل إن شاء الله ونعمل لكم عليها فيديو. كنتمنى أنكم تدعموا القناة ديالنا وديروا صابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، والله يوفق الجميع.